تونسي في أمريكا. باش نحكيو اليوم كيفاش عديت عامين في أمريكا كمقيم، تجارب، شنو الحاجات اللي صاروا معايا، كيفاش في العلاقات، كيفاش تعرفت على عباد، كيفاش تعرفت على بنات. تحب نحكيو على الخدمة، على المعيشة، نحكي في برشا حاجات. أنا عطيتكم اقتراحات يعني توا ممكن نحكي لكم شوية حاجات كمقدمات لفيديوهات أخرى. بالنسبة للخدمة، الخدمة موجودة، معناها تجي الليلة أنا في جمعة تلقى خدمة، في جمعتين تلقى خدمة، مع شوية تعرف تحكي وتسلك روحك تلقى خدمة، أي خدمة معناها تنجم تكري بيت، تعيش بيت، تخلص بيها أمورك كل شيء. لازم يكون يعني يكون عندك permis، اللي هو لازم يكون عندك permis، لازم يكون عندك permis وعندك كرهبة، ولا مكانش لازم تكون تعيش في بلاصة فيها نقولو نقل هذيا أمور باش تنجم كيما تتحرك. يعني برشا حاجات رخيصة تنجم تشريها، كيما الماكلة، كيما اللبسة، كيما التداول، معناها تنجم تشري تحب تلبس تحب، تبعد عن الفساد برك، تنجم تعيش حياة مع العباد و برشا أمور برشا. وتنجم زادا تحس روحك اللي انتي ماكش في الغربة كي تعمل صحاب مثال وعباد، عباد تعرف الدنيا والعباد تحبك وتدخل روحك بين العباد وكذا وكل شي، عرفت كي تدخل روحك مع العباد وكذا وكل شي. ساعات باش تحس فما عباد عرفتك مركزين في حياتهم بعدينك عادي normal، خاطرهم يخدموا تلقاهم ولا لاهيين وكذا. فما عباد زادا تنجم تحكي معاهم، باش تعرف عرب، باش تعرف برشا عباد. حسين أهم حاجة إنك لهني لازم يكون عندك الأوراق، فهمتني؟ كان عندك الأوراق لهني ما عندي شوية ذكي وحروكي، ما عندكش الهبلة الزيد وكل برشا، باش حتى كي باش تعمل مرة في الفيلم، فهمت يعني. وحتى كي تدخل فلوس باهي، حتى كي مثال طبعا فرضا انت تدخل في 500 دولار كل جمعة، فهمتني؟ عرفت 100 دولار مثل عايلتك ولا كذا باش يجيو 300 دينار، ولا يعني فلوس باهية، فهمتني؟ أو برشا حاجات تنجم تعملها، تنجم تحاوس، تنجم تعمل تحب، تنجم تمشي ترينا كل يوم، فهمتني؟ لهني عندك طاقة وصحتك لاباس وتعرف تخمم وبرشا حاجات يعني تكون عندك. هي تنجم عشوائي اللغة بطبيعة نفتك على الأقل تسلك روحك كذا، فهمت؟ المهم كان عندكم حاجات أخرين تحب نحكي فيها، فهمتني، اكتبولي.